خلونا نوقف نحن عم نرنم هذه الترنيمة. للوحيد الرحمن الخالق الأكوان تسبيحنا للأب بارنا والابن فادنا والروح موحنا نهدي الثناء يا صانع الفداء بارك من السماء جمعنا واحمي من العدا واحفظ من الردى أرشد إلى الهدى نفوسنا يا كلمة الإله يا سميع الصلاة يا غفير اطلب فرحنا وروحك امنحنا يا رب نجحنا يا ناصر يا روح قدس الله يا مصدر حياة يا قادر استر عيوبنا واغسل ذنوبنا قدس قلوبنا يا طاهر.